السلام عليكم متابعينا الاعزاء. اليوم عندنا وصلتنا وجبة جديدة من الجنطه مال ادوات المطبخ، سكاكين وخواشيك وما شابه ذلك. بيها 25 قطعه. اول شيء هاي بيها قفل، تنقفل، تقدر تغير الرمز مالتها، ما يقدر احد يفتحها. اكثر شيء هدايا ما هدايا يروبوها. هاي المقاصه، هاي مال ادوات المطبخ. هاي ثلاثة. هاي مثل ما تشاهدون هنا سكاكين، عندنا كافة الانواع. هاي هنا عندنا سكاكين كلش حلوة، شغلها كلش حلوة ومرتبة. وهاي هنا عندنا هاي شطل ما شطل، مثل ما تشاهدون جنطة حقيبة، هاي بيها القفل، 25 قطعة. هاي الناس سكاكين كافة مالتها. وعندنا هنا هاي الجنطة، هي بعدها ما مفتوحة، هاي ما مفتوحة.